بصي بقى يا حمزه، نجيب بقى حته لحمه كده. ممكن ورده كمان معاكي؟ حته لحمه كده مع شويه رز من كبسه الهام دي. بسم الله. والشطه الحاره دي. لا حلوه، تجربه حلوه. انا اخر واحده اعمل الترند ده. بس مين الهام دي؟ مين الهام دي يا حمزه؟ مين الهام؟ تجربه تستحق. شوف بقى اللحمه سخنه قوي. بصوا يا ولاد، فظيعه.